في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. هل لي من الرحمن فيضا من البركات أنجو من النيران ومخاطر الدركات. هل لي من الرحمن فيضا من البركات أنجو من النيران ومخاطر الدركات. ويرجح الميزان بجميل الحسنات. ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. تمضي بنا الأعمار ومصيرنا القبور. الحفرة من نار أم روضة من نور. تمضي بنا الأعمار ومصيرنا القبور. الحفرة من نار أم روضة من نور. رباه يا رباه يا رباه يا رباه. رباه يا رباه فاغفر خطيئتي. في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. هل لي غدا مكان تحت العرش والفوز بالجنان فيها يطيب العيش. هل لي غدا مكان في الظل تحت العرش والفوز بالجنان فيها يطيب العيش. فالعفو يا رحمن فالعفو يا رحمن فالعفو يا رحمن يذهب خطيئتي.